للمهرة فارس حقيقنا، أهلا نورت الكاميرا الخفية، وجودك معنا تكمل فرحتنا، لك بنقدم أحلى تحية. وخيال المهرة فارس حلقتنا، أهلا نورت الكاميرا الخفية، بوجودك معنا تكمل فرحتنا، إلك بنقدم أحلى تحية. هلا بالغالي كوسة وورق دوالي. لا تزعل منا ضلك معانا، معك رح نرسم أحلى ابتسامة، في نكتة عنا في فكرة جديدة، بعد حلقتنا رح تضحك ياما. الشاطر بيضحك بالآخر. خيال المهرة فارس حقيقنا، أهلا نورت الكاميرا الخفية. ضافي كاميرته عنك مو بعيدة، كل مرة عنده في فكرة جديدة، مرة بتشوفه ساكن بالعالي، ومرة بتشوفه على الحديدة. مثلس على الآخر. خيال المهرة فارس حقيقنا، أهلا نورت الكاميرا الخفية، وجودك معنا تكمل فرحتنا، لك بنقدم أحلى تحية. ماذا تتصرف عزيزي المشاهد لو كنت تخرج من إحدى الصيدليات وبيدك علاج خاص، وتتفاجأ بشخص مصاب بمرض شديد يهجم عليك ويأخذ الدواء من يدك، والشخص مصاب بسعال الديكي؟ أكيد رح تصير أسرع من الديك. لنتابع. وقعها؟ مش وقعها؟ لا. ايش؟ اعطيه شوك. اعطيه شوك. اعطيه شوك. يا اخي مش قادر. تعبان الزلمه. انت لا يعديك لا يعديك لا يعديك. قد حقه قد حقه قد حقه. اي حق. اسقي منه اسقي نفسي نزل على لا يعديك. اسقي منه يا زلمه اسقي منه. اي حق. اي حق. خليه يشرب. كم ثمنه؟ شوي والله شوي لو سمحت. جمعة يا زلمه معلقة. ليش بدك الدواء؟ سؤال ديكي لا قالوا هدي يعني هيك بس هدي السعلة. انت الدواء محوش يشتري محوش بيقول محوش. ابو اعطيك مصاري. لا دواء بده. عايز دواء. كيس. انا ما بعد يا زلمه. خليه يشرب يا زلمه خليه يشرب. اي دواء. هات اي حاجه. خليه يشرب. حبه بس. شربت؟ بس نتفي يا زلمه صعب غيب. مرض النسيان. ايش هون؟ شو دخل ايش هذا؟ اعطيه كبسوله اعطيه اي شغله. ايش هو الدواء هذا؟ دهله ليش شاي؟ صعب غيب يا شو مالك؟ ايش شو مالك؟ ايش مالك؟ انت ما تعرفه؟ ايش؟ محمد. هات. بنفع دهون؟ بنفع. يا عمي لحظه شوي. ايش الدواء؟ ليش الدواء؟ مش بالشكل هذا. ليش الدواء هذا؟ ليش الدواء؟ السلام عليكم. حط كل الدواء. مية كاسة مية من برا. ايش مالك؟ شو عملت فيه؟ شربت من دواء؟ هذا شرب من دواء يا شباب. ايش مالك؟ ايش فيه؟ اعطوا اياه. ليش الدواء؟ وجهه اصفر. ليش الدواء؟ ليش الدواء؟ انا من الحمل. ما حمل. تعال يا استاذ. من الحمل هذا. وقف. انت فيك حاجه؟ من الحمل؟ قطعت الخلف الله يقطع خلفك. خذ لي اياه. خذ انا معايا. وصل العربية. تكفونه
باي. يا عم اوعى. شوفي تعال شوفي هون تعال شوفي تعال معي تعال يا شباب ضل شو ماله شوفي شو مالك استنى خليه يشرب يا زلمه ليش بتقعد استنى شو ماله احكي خليه ياخذ الدواء بكيف شيء يا زلمه خليه بيقع خليه يشرب شو ماله مريض يا زلمه خليه يشرب قديش حقها يا زلمه خليه يشرب شو هو دواء الشرب مش انا هو اللي شرب شو في يا جماعه خليه يشرب ماله شو معك انت ليش ما بعرفه ايه بعد يا زلمه شو عالتيك ايه لا يعديك اشرب ما تشرب يا زلمه مالك يا زلمه ايش مالك خلص هد يا زلمه هيو انا مش دخلني يا زلمه اشرب تعال هون على الفضاء شو صار فيه يا زلمه انت ما كنت مسؤوليه ولا غير يحبسوك هي بصماتك عليها هذا ما تقربش علينا انا قحة يا زلمه بمسك دم هي مسؤول زي ما ليش داخل انت اللي حكيت انت انا ما دخلني انت اللي حكيت انا ما قلت اشرب انت شربته نحكي مع الشرطه ايش صارت مالك تنفس اضربه غيب مش تعال تعال لا شو بدك تقول له شيء؟ شو بدك تقول له؟ اسكت خليش يهرب امسكه تعال امسك يا زلمه لا يهرب روح شوف وجهه امسك شو بدك تقول له؟ بدي دواء يا زلمه دواء يا زلمه دواء ايش؟ شو بوجعك دواء الشر تعال خذ انا مش في الصيدليه بشتغل ولك دواء هذا شو بوجعك شو معك دواء شو بوجعك لا هو شو بوجعه شو بعرفني شو باخذ دواء ليش تاخذ دواء ما بصير هو عني عني يا زلمه ايش ماله اطلع انا بشتري لك دواء ايش شو مرضك شو ماله شو تعبان لا تقرب عليه اطلع لا تقرب على الزلمه اطلع توكل على الله خلي الزلمه يروح يا زلمه خلي عني يا زلمه ولك روح عني لا تعدي يا زلمه فوتوا يا اخي لا يعديك اصحى القزاز اصحى خليه يبوسه خليه يفوت خليه يبوسه بوسه كاميرا الخبير مشاهدينا حلقتنا لهذا اليوم انتهت، استنونا بكرة بنفس الموعد بحلقة جديدة وإلى اللقاء. خيال المهرة فارس حلقتنا أهلا نورت الكاميرا الخفية وجودك معنا تكمل فرحتنا لك بنقدم أحلى تحية وخيال المهرة فارس حلقتنا أهلا نورت الكاميرا الخفية بوجودك معنا تكمل فرحتنا إلك بنقدم أحلى تحية هلا بالغالي كوسة ورق دوالي لا تزعل منا ضلك معانا ما عاد رح نرسم أحلى ابتسامة في نكتة عنا في فكرة جديدة بعد حلقتنا رح تضحك ياما الشاطر بيضحك بالآخر خيال المهرة فارس حلقتنا أهلا نورت الكاميرا الخفية
صافي كاميرته عنك مو بعيدة، كل مرة عنده في فكرة جديدة. مرة بتشوفه ساكن بالعالي ومرة بتشوفه على الحديدة. مفلس على الآخر. خيال المهرة فارس حنطتنا، أهلا نورت الكاميرا الخفية، وجودك معنا تكمل فرحتنا، ليلك بنقدم أحلى تحية.